وتاها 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 ايوا ما يستاهل عليك، ايوا ما يستاهل عليك، وما يستاهل، وما يستاهل عليك. وصاوني والدي يا خرمة تسويني يا ضلالة، وصاوني والدي يا خرمة تسويني يا ضلالة. أنبر هاد نهار الله يجعل أنبر، أنبر هاد نهار الله يجعل أنبر. واه وأمي لالا، آه وأمي لالا، أنبر هاد نهار. السلام عليكم، السلام عليكم. قول عروسة كيف جاكم؟ سيدي العريس كيف جاكم؟ ونعت يا سلام. السلام عليكم، العروسة كيف جاكم؟ ولد عمي، ولد عمي تعشوته ولد عمي، ولد عمي الوالدة راسي راسي ولد عيب انا ولد عمي، ولد عمي شوي ولد عمي، شوية ولد عمي، ولد عمي ولد عمي تعشوت ولد عمي، ولد عمي ولد عمي. ولد عمي شكرا ولد عمي يا ولد عمي ولد عمي الشوكة ولد عمي، ولد عمي يا ولد عمي ولد عمي والسيري ولد عمي وجيبوا ليا ولد عمي ناري ولد عمي سكريم ولد عمي تاع الشوكة ولد عمي، ولد عمي ولد عمي. عشان نعرف يلا ديري شي حاجة. صح هاد الوليد الزوين إلا بغيتي دير وليد الزوين راه بغيتي دير هاد الوليد واحد المو واحد الليل وليد الزوين إلا بغيتي دير ولا بغيتي دير إلا بغيتي دير ولا بغيتي دير يا ولاد الوليد راه زوين ولا بغيتي دير يا ولاد بغيتي دير إلا بغيتي. أيوه أيوه أنا خدام جيب المال وادي وأنا عطشان وباقي وأنا شي وتموت يا مالا تموت تحت عينيها والزين اللي فيها وهي لالا وهي لالا وهي لالا. أيوه أيوه تحية أختي دنيا، أحلى تحية. المنفوقي والحصان البنانة لو حل حيلي لو اللي شافوني هاي هو هاي هو هاي هو هاي هو هاي هو هو هاي. يا والله ينصر سيدنا سيدي محمد. سلام بنات، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير. نتمنى يكون فيديو عجبكم، نتمنى يكون خفيف ظريف على قلوبكم. كيف ما شفتوا معايا في الفيديو، عرس مغربي على حقه وطريقه البنات، غزال جوق طقه المراكشيه، بعد خطر تيديروا عساوه، داكشي زوين بزاف. وحتى العشاء حتى هو مرة في السيمانة تيديروا عشاء مغربي وتيديروا عرس مغربي. كاينه بسطيله، هذه جوهره البنات، شكون اللي باقي عاقل على جوهره؟ غزاله بزاف. كاينه الكبيرة وكاينه هذه الميني على حسب كل شخص، غزاله زوينة لذيذة. صراحة شي نهار نشاركها معكم في الفيديو ديالي، تتجي زوينة بزاف، تتجي غزاله. وداروا بسطيله ديال الدجاج، داروا الحلاوي بلديين، يعني كلشي مغربي. وفي نفس الوقت يديروا les salades ضروري. صراحة اجواء زوينة، l'ambiance زوين بزاف، دوزنا ايام زوينة البنات. الصراحة النشاط شي حاجة اللي هي ضرورية ومهمة، كيف ما تنقولوا ال vidange ضروري خاصو يكون مرة بنادم يغير، بنادم مرة عاود يسافر. هنا بغا يدير ليه سكر glacé ليه ما كاينلاش، هذا كسكسو زوين لذيذ صراحة ما كليتوش. هذه صفة ديال السكر glacé والقرفه، صفة شعرية بالزبيب، وهنا البسطيله ديال الدجاج، وهنا عاود هذاك الشيء اللي كيبغي سخون ضروري بنادم تيدير من هنا ومن هنا. ايوا الفري ضروري شي بيتزا، وهي ضروري خاصها تكون. وهنا ال dessert كيف ما شفتوا معايا، هنا الرمان تيجي ساهل ماهل البنات. وهنا حلوة البلدية، كانوا بزاف دايرين بزاف الانواع. انا الصراحة جيت حتى الاخر لقيت بزاف الحوايج اللي هما سالاو، الشباكيه، الفقاص، البهله، هذه اللي فيها ال confiture، هنا ال glace البنات. ايوا هاد الحلوة اللي ما قديتش نستغنى عليها، غزاله زوينة كيف ما شفتوا معايا، les tartes على الاشكال وعلى الانواع. هاد اللي كاين في الكيسان راه ال flan هذاك غزال فنين. ايوا نتمنى يكون الفيديو عجبكم ويكون خفيف ظريف على قلوبكم. فيديو قادم ان شاء الله الا بغى الله. اللي باقي ما اشتركش في القناة شارك اختي في القناة باش يوصلك كل جديد. وغادي نقول لكم الى اللقاء، مع السلامة.